والله يا طول العمر أنا في قصيدة يعني تحوي شيئين، يعني فيها تحية غلا لهالديرة أبو ظبي وشعب الإمارات الحبيب، وفيها أيضا تمريرة تعظيم سلام لعراب هذا المسرح الشيخ محمد بن زايد. يستاهل مع الزبرة. يقول: الحمد لله والثناء والفضل، سبحان من لا نحصي أفضاله، المطلع سامع دبيب النمل، ما نستذل ونخضع اللاله، سلام سلام يا ديرة كرام الأصل، ما ناض برق وعسكر خياله، وما سال بهداب الصبايا كحل، وما نشد الطرقي عن أحواله، يا أبو ظبي يا أبو ظبي يم العيون النجل، يا رمز حلم العود وعياله، قمتي على لمة مصير وشمل، وطلتي مكان ما حد طاله، يا هل ترى يا أبو ظبي يا هل باقي فخر ما انتي على باله. الله. يا هل ترى يا أبو ظبي يا هل باقي فخر ما انتي على باله، شعبك على الفطرة وعساسك عدل، وانتي بهالثنتين مختالة، تبختري مالك شبيه ومثل دانة خليج وعشق خياله، أما بعد يا دار وما قبل، طاب القصيد وطاب مواله، الشعر رعشة مهرجان الحفل، يلمع بجيد الليل سلساله، والشعر مبدأ والتزام ومثل، والشاعر اللي يحمل رسالة، أما يجي قبل القصايد رجل ولا يسيب الشعر للرجالة. الله. الشعر مبدأ والتزام ومثل، والشاعر اللي يحمل رسالة، أما يجي قبل القصايد رجل ولا يسيب الشعر للرجالة، والشعر يهدى للكريم الجزل، وأنا زبون الشعر وجزاله، أخف بوزانه وأزيده ثقل ومسلحة وأنكس عقاله، حتى يجي واثق خطأ ويظل واثق خطأ ما ينهز عجاله، ويليق في قامة سمو النبل محمد الزايد ويرقاله، ويليق في قامة سمو النبل محمد الزايد ويرقاله، شيخ على طيب المكارم جبل، شيخ على طيب المكارم جبل، متعلي قدره ومنزاله، سمح صعيب مستحيل سهل، ما فيه عز ما تهياله، اليا ثنى اليا تعزوه صير مي الزحل، واليا برك للحمل يشتاله، وانصار بالحزات نقض وفتل، ينقض بري من فتل حباله، أما بعد يا دار وما قبل، طاب القصيد وطاب مواله، ضيف الشرف ضيف الشرف ريض غلاه وعجل، حاول يبين لك على عجاله إنه هنا ما بين ربع وأهل، وإنك هنا بالقلب نزاله. سلام. صح لسانك، وأنت فعلا بين ربعك وأهلك. الحمد لله.